وهاي حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ صاركم زينين؟ طبعا اليوم راح نشوف انا وياكم تسريبات التحديث القادم، عيد ميلاد PK XD السادس. ويلا نبلش. قبل ما نبلش لا تنسون ال like وال share وال subscribe، ويلا نبلش. طبعا اول تسريب هو هذا، شوفوا شقد حلو. طبعا صراحة جذب نظري اللابوبو، ما ادري اذا هو كان لابوبو او مو لابوبو. Anyway guys، المهم جمال اللعبة، كانت لابوبو او لا، بس صراحة كلش جذبت نظري. بس ما اعرف اذا كان ال admin راح يخليها AI مثل هذه او ما راح يخليها، صراحة ما ادري، بس كلش متحمسة. واللي جذب نظري اكثر الملابس اللي لابستها البنية، صراحة كلش جذبت نظري وعجبتني. والكيكة صراحة عالم ثاني، شكلها يشهي يشهي بشكل مو طبيعي، فيعني حتى ودي اكلها، ودي اكلها، بس يعني اكيد راح يكون يعني داخله كله كريم والوان واشياء، لا، بس صراحة المظهر يفوز. صراحة انا اكثر اهم شي متحمسة له السماء، ما ادري اذا راح تكون هيك او لا، بس السماء متحمسة لها بشكل مو طبيعي. Okay، طبعا ثاني صورة هي هاي، شوفوها. Okay، وخلينا نرجع لأول صورة. صراحة أول صورة اللي كلش تحمست له القطة مال 2019، ما أدري إذا كانوا راح ينزلوها بالمشتريات أو لا، فبعد ما أعرف، بس صراحة كلش متحمسة لها. بس يعني أكيد إذا راح ينزلوها بأسعار غالية، بفلوس حقيقية، وإذا ما نزلوها بفلوس حقيقية راح ينزلوها لو بجواهر لو بعداد فلوس هواية، فبعد ما أعرف، بس إن شاء الله ينزلوها بفلوس حتى لو بعداد هواية، على الأقل الناس تقدر تجمع الفلوس حتى تشتريها. بس إذا صارت بهاي الحالة فالناس راح تقوم تكره هاي القطة لأنها صارت بفلوس والكل راح يقدر يشتريها، فراح تقوم تكرهها. بس تجي فترة وراح تنزال أكيد هاي القطة من المشتريات، فيقوم ما حد يحبها of course this، بس يلا عادي، مو مشكلة، هي ترند وراح تروح. مهم، فأنا هسه كلش يعني كلش كلش متحمسة للتحديث القادم، وما أريد أنتظر أكثر من هيك، لأن PK XD كلش خلتنا ننتظر، وما أعرف إذا راح تعطينا مكافأة مثل هذا التحديث، ما انطتنا بيه مكافأة لأن طولت علينا، بس بعد ما أعرف، بس إن شاء الله PK XD تحط لنا مكافأة 100 جوهرة. Okay، لأن اكو ناس مفلسة واكو ناس مو مفلسة. Okay، واكو ناس هي مو مفلسة، يعني غنية شوي، بس تحتاج هذه الجواهر تريد تشتري بها شي او شياتين، فاتمنى PK XD يسوون هذا الشي، يسوونه بالمجان مثل ما سووا هذيك السنة او قبل سنتين او ما اعرف قبل شقد صراحة، بس للأسف أنا ما لحقت. يعني سووا 75 جوهرة وفلوس مجانية. Okay، بس أنا ما لحقت للأسف. Okay، فيلا عادي، مو مشكلة. المهم لهنا خلصنا الفيديو، خلصنا التسريبات، وقولوا لي، كتبوا لي بالتعليقات اذا انتم كنتم متحمسين للتسريبات، okay، القادمة، اذا كانت اكو تسريبات قادمة، اذا كنتوا متحمسين للتسريبات القادمة، لان يمكن اكو تسريبات بعد اكثر واكثر. اكتبوا لي بالتعليقات اذا كنتوا متحمسين للتحديث، فاكتبوا لي بالتعليقات. والله بس هذا كان فيديو، ان شاء الله عجبكم. مع السلامه، bye، احبكم.